سلام سلام كبيدات ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير، كلشي مزيان. كنتمنى الجميع يكون على خير بخير. كبيدات ديالي كما شفتوا شتيوا، الله يرحمنا الله يرحمنا يا ربي على قد النفع، والله يروي هاد الارض اكثر ما هي تبارك الله تروات والما تبارك الله شبعنا ما، الحمد لله والشكر لله. والف مبروك للفريق الوطني والف مبروك لنا كاملين الشعب المغربي قاطبة، والملكنا الله ينصرو ويخليه لينا ويشافيه يا ربي ويعافيه. قولوا امين، كل واحد يخلي لي الله يشافي سيدنا. ما عندنا ما نقيو بشي commentaire اخر من غير مبروك لنا الفوز والتقدم للنهائي كاس افريقيا. تاهلنا للنهائي، ان شاء الله نديو الكاس، والله يطول في عمر سيدنا، والله ينصرو والله يشافيه ويعافيه يا ربي. وغادي نبداو الموضوع ديالنا الكبيدات ديالي. الموضوع ديالنا اليوم هو جوهرة مغربية والبقيقة وبوكريشة. هذا هو الموضوع ديالنا اليوم، موضوع هام. كيلعبوا علينا، ما تعرف شكون الصادق شكون اللي صادق وشكون اللي كيقول كلام الحق. اليوم جيت نقول لكم الخبيرات بصح الكبيدات ديالي، بان جوهره كتقول الحق، باللي ان بوكريشه كيكذب علينا وكيضللنا، كيخاف من البقه، كيخاف من الروبيني يتسد عليه، كيخاف من الروبيني يتسد عليه، كيخاف منا وكيغطي. وهو كيتلاقى مع جوهره وكيهضروا هو وياها، وعلم الله ما خفيه كان اعظم. المهم الكبيدات ما خفيه كان اعظم. المهم الكبيدات ديالي انا جبت لكم بارتيات ديالهم كاملين بيهم، كل واحد شنو كيقول، وغادي تعرفوا شكون الصادق وشكون اللي كيغش المتتبع. خليكم معنا كملوا la vidéo، ما تنساوش like واشتراك في القناة يوصلكم دائما الجديد ديالي. تحياتي لكم. الوليدات، المهم راكم عارفين الاخبار في راسكم. يعني الانسان كما قال هذاك، خير الامور اوسطها، خير الامور اوسطها. هذا النهار كان عندي واحد اللقاء عائلي زوين. المهم كما قال هذاك ما عادش نقولوا كله في مرة، يعني ما نقولش كلشي في مرة، ولكن كان واحد اللقاء اللي هو صراحة الله عائلي زوين، يعني بخصوص راكم عارفين الاسرة الصغيرة. ان شاء الله غتكون شي حاجة زوينة مستقبلا، ولكن داكشي غيبقى في سرية تامة، لحقاش راكم عارفين ما يمكنش حنا اي حاجة نوضحوها دابا. ان شاء الله حتى راكم عارفين حتى ان شاء الله نوصلوا لافا كما قال هذاك، حيت الانسان ملي كيبقى يقول شنو عيدير كلشي كيفشل، يعني داكشي اللي كتكوني مخططه ليه كلشي كيفشل. من الاحسن داكشي ما كيتقاش حتى كتوصلي للنهاية. وحده كتقول لي سكتي، لا ما تخافيش اختي، ما تخافيش، لا ما تخافيش لا ما تخافيش، لا لا كنقول غير داكشي اللي خاصو يتقال، حيت كاين متابعات صراحة الله كيتابعوني كيتسناوني انني نقول لهم داكشي اللي خاصو يتقال. ما تخافيش اختي، هاد الخير شي حاجة زوينة بخصوص الوليدات، شي حاجة كتهم الاسرة، كتهم الاسرة، راكم عارفين الاسرة. المهم الكبيدات ديالي كما سمعتوا قلت لك هادشي كيخص بالاسرة، يعني كان عندهم لقاء حميمي بلا ما تقول لك، وتحدثوا الناس الاسرة وجمع الاسرة ديالهم وجمع الشامل، والباقي غادي تعرفوه من بعد، وغادي نجيب لكم الخبيرات ديالو. سمعوه هو شنو كيقول باش تعرفوا التضليل والكذب. سمعوا. انا راني سبق لي خرج، انا ما كنمزحش في هاد الامور هادي، وما كنتفلاش وما كنضحكش في هاد الامور هادي. انا هاد الامور هادي كنهضر بجدية. داك السيدة راه سبق لي خرجت غير هادي واحد 10 ايام، خرجت فيديو كنطلقها على المباشر، يعني شرعا ماشي مراتي، طليقه ديالي. ايه. بطبيعة الحال حنا ايام معدودة وغادي نزيدوا عند القضاء، والقضاء حنا ملي كنوصلوا عند القضاء اللي هو بانا جميع، ما كنوليوش ديك الساعات كيولي ماشي شغلنا حنا، هو اللي كيعرف الوقت فوقاش، هو اللي كيعرف الطريقة، هو اللي كيعرف الاسلوب المناسب والزمن المناسب والمكان المناسب. حنا داك الشيء ما تندخلوش فيه. انا غادي نوصل الخبز للفران، يعني غادي نوصل بطبيعة الحال هذيك محكمة لينا كاملين. انا لحقني الضرر صافي، ما بقى عندي ما ندير بداك السيدة، غادي نمشي ندير طلب، مسالة وقت. وانا هاد الايام هادي الا شفتوني قلت داك الكلام وتعطلت شي شوية، كان عندي واحد المشكل وغادي نوضحه لكم، ما كاين حتى مشكل. دابا غنوضح لكم هذا المشكل اللي كان عندي. لا ابدا، غير اللي وقع، انا راني مادام خرجت اليوتيوب واعلنت على الطلاق بصفة نهائية، وكما تيعرف الجميع وكيف ما جاء في الكتاب، كتاب الله القرآن الكريم، الطلاق مرتان. صافي ما كنناقشوش هذا الموضوع هذا. الطلاق مرتان، صدق الله العظيم، هذا كلام الله ماشي كلام شي واحد اخر. المرة الثانية هي هذه ان شاء الله غتجي على يديا، وانا اللي كنرغب في هذا الطلاق وبغيت ندير له حد لهذا الزواج. غير شنو وقع، سمحوا لي راني شي شوية ماشي كيف ما كتعرفوني، راني مرتبك، ولان هذا الشيء هذا اثر فيا بزاف وخلاني نتوتر وخلى اعصابي تكون ماشي طبيعية. المهم ما علينا. اثر فيك الطلاق؟ ماشي، لا ابدا، اثروا فيا هاد الهضرة ديال الناس، هاد الكذوب اللي كينزل، وهذا الشيء هذا اللي واقع، وهاد الشوشره. ومصاب لو كانت، يا ريت لو كانت غير بصح، نقول يا ودي نلوم راسي ونقول انا اللي. ما علينا، حنا جايين للموضوع. انا غنوضح علاش تعطلت. علاش تعطلت اخوتي العزاز؟ هو فاش وقع داك الرجوع المشؤوم، انا كنسميه رجوع مشؤوم، لان كان اكبر خطا درته هو داك الرجوع، ما كانش عليا نديرو كاع. ما علينا، انا كانت نيتي شكل وصدق شكل اخر، ما كاين مشكل. المهم الكبيدات ديالي كما سمعتوا، واش هاد السيد هذا صادق ولا ما صادقش، واش كيلعب على جوج جهات، واش كيلعب على الحبلين، واش كيضحك على هادي ويضحك على هادي. هذا راه ما يقدرش يطلق، واش هو يقدر يخرج درهم باش يصرف عليها، هو يعطيها النفقة ويصرف عليها ويعطيها العدة والتمتع والصرف د الوليدات اللي عمره ما صرف عليهم ولا عمره دخل عليهم حتى شي درهم. واش في نظركم هو غادي يقدر يطلق؟ وكملوا la vidéo الكبيدات ديالي وسمعوا مزيان. راكم عارفين. شوفوا، المهم تحت التهديد ماشي مشكل، انا مخلياه على خاطرو، الدنيا هانيه. تحت الابتزاز مخلياه على خاطرو، انا ما عنديش مشكل. عنده شي مشكل معاها بيناتهم، ولكن السيد راه معانا، راه معانا، راه معانا ومع غانا. والله الا راه معانا ومع غانا. المهم اش غنقول لكم، داكشي شوف، راه ما باغيش يهضر، ما باغيش يهضر مع، راكم عارفين، حيت راه مع اللي كتبزبزو دير له الابتزاز. كتشدو ودنو تقرصو. قول لي فوقاش غتطلق؟ طلق، مازال ما طلق. يلا ها انت مازال ما طلق، وكي جيتك. ايوا شتي ديتي حتى المحكمة وما طلقش. شكرا اختي على super chat. شي بنت صيفطات super chat معاك سميتها، شكون هذا سميتو؟ مو الخزه اويلي. محمد الخزان اول مرة يصيفط super chat. شكرا شكرا اخويا، الله يخليك وليداتك ويلي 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 اختنا، الله يخليك والديك. باينة انت هاد العام تجوج، باينة. الله يخليك والديك، راني دوختيني، حيت انا اول مرة نشوف هاد شي واحد صيفط لي super chat بالاسم ديال محمد الخزان. واش محمد الخزان ولا شي واحد اخر؟ واش هذا محمد الخزان ولا شي واحد اخر؟ ما عرفت، الله اعلم، حيت انا ما كيصيفط لي حد super chat، ما كنقول حتى واحد صيفط لي super chat. انا المهم live اللي جابوا الله تبارك الله ديال المشاهدة. ايوا المهم شكرا شكرا من صيفطتيه، ولكن كتبتي شفتيني. ايوا خويا شفتيني كندير شي حاجة خايبة، ياك شي حاجة مرضية لله ماشي مشكل. الا شفتينا، المهم الا شفتينا غمض عينيك، ياك غتقول غير الحقيقة، ماشي ممكن الا قلتي الحقيقة هي ما تزيدش، نقول الحقيقة وصافي، داكشي اللي شفتي قولو. يعني ما تقولش شي حاجة ما. دابا انا واقفة في هاد البلاصة هادي، كنخاف شي واحد يحتك بالطوموبيل ديالي وقيتها لي عاد. ايوا كما سمعتوا كبيدات ديالي، هي راه كانت مع بوكريشه، وعلى العلم الخزان شافها وكيقول لها رانا شتك انت وياه، والخبر في راسكم. المهم الكبيدات هنا غنعرفوا شكون الصادق وشكون ماشي صادق. المهم الكبيدات ديالي، خليو لي التعليقات ديالكم، ما تنساوش لايك والاشتراك في القناة، يوصلكم دائما الجديد. تحياتي لكم كاملين، كنبغيكم في الله. صافي وصلت المسالة لواحد الحد ديال ما عندناش نبقاو، ما كاينلاش، ما كنتلاقاو، ما غادي نتلاقاو، ما عندي رغبة فيها، ما كتعنيني حتى شي حاجة، ما كتعنينيش، بحال اللي عمرني عرفتها كاع. وليت كنقول يا ربي، كنطلب ربي ما نشوفهاش. وليت انا في نفسي كنقول صاب يجيب ربي شي سبب يعني ما نعاودش نشوفها كاع حتى نتوفى، حتى نموت. ما عنديش الرغبة انني نشوفها ولا نتلاقى بها، ما بقات كتعنيني حتى حاجة. ملي كنقول ما بقات كتعنيني حتى حاجة، راه كتجمع صافي، راه فيها بزاف.